Haut de gamme بنات في الثوب 40 حتى ل 52. كاين قدك في هذا الموديل هذا، داك الثوب اللي مساتها ما يمكنش تخليها. واحد الثوب رائع رطيطه بحنين، ال haut de gamme. عرفتوني البنات، ال haut de gamme شي حاجة top في الثوب، يعني ما يمكنش تقيسيه غتعرفي الجودة ديالو. هذا ال rose شحال كيحمق. هاد السويك نظن 6 تاع اللوينات في هذا الموديل هذا. وكيف ما العادة اشنو جاوبوني نتوما البنات، اللون غينسيك في لون وغتحتاري قبل ما تختاري. ما بنات بالنسبة الكسيوه اللي خداتها غتاخذها ب 199 درهم وغتستافد من التوصيل مجاني الا كانت كتسكن في كازا. الا ما كانتش كتسكن في كازا غتاخذ التوصيل، يعني ابتداء بكسيوه وحيده غتخلصي عليها غير 20 درهم في التوصيل، يعني غتوصلك حتى لعندك في اي مدينة كنتي ب 220 درهم. صافي بنات. وبالنسبة للبنات اللي خداو جوج كسيوات خارج كازا، داخل كازا ابتداء من وحده التوصيل مجاني، خارج كازا خديتي جوج كسيوات راه التوصيل مجاني.